السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وتم التسليم. أحمد الله تعالى أيها الإخوة والأخوات أن بلغنا هذا الشهر الكريم، وأسأل الله جل وعلا إذ بلغنا ساعاته وأيامه أن يجعلنا فيه من المقبولين، وأسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن تسلموا رمضان كاملا وسلموه كاملا، كما أسأله جل وعلا كما جمعنا في هذا المسجد المبارك على غير دنيا تضمنا ولا أنساب تجمعنا، أسأل الله جل وعلا أن يجمعنا يوم القيامة في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، وأن ينصر الأمة في هذا الشهر الكريم، وأن يشفي صدورنا من أعداء الدين. أيها الأحبة الكرام، عندما يتأمل الواحد منا في واقع المسلمين اليوم يجد عجبا من العجب من أحوالهم التي لا تسر الصديق في الحقيقة، بل أحيانا ندعو وراء الإمام في صلاة التراويح ويقول الإمام اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الشرك والمشركين، ونحن نقول آمين، وتتقطع قلوبنا على أحوال إخواننا في أماكن كثيرة، سواء في العراق أو في أفغانستان أو في الشيشان أو في فلسطين أو في دارفور، أو ربما ما قد يحصل في الصومال من جرح جديد إلى غير ذلك. كلنا نتألم ونتقطع، وأحيانا نقول آمين وراء الإمام. ولو سألت بعضنا عن جدوى قوله آمين، هل تتوقع فعلا أن ينتصر الإسلام، أن تخرج أمريكا مثلا من العراق، وأن يخذل اليهود في فلسطين، وأن يظهر الدين، وأن يتوقف ما يقع في الإعلام في أحيان كثيرة من استهزاء بأهل الدين أو استهزاء بغيرهم من أهل الصلاح؟ هل تتوقع أن هذا يقع؟ أحيانا نقول نعم، لكننا في قلوبنا غير متيقنين بشكل تام. تعالوا نناقش هذه القضية مع قلوبنا من خلال 3 نقاط. النقطة الأولى أن النبي صلى الله عليه وسلم لما بعث إلى الناس بهذا الدين كانت الأرض كلها على الشرك، وما في الأرض من يقول الله الله. بعث عليه الصلاة والسلام وحده، وجعل أتباعه يعذبون في كل مكان، وكان عليه الصلاة والسلام يمر بالصحابة يمينا ويسارا وهم يعذبون ولا يملك لهم شيئا. يمر عليه الصلاة والسلام ببلال وسيده أمية بن خلف يعذبه بأنواع العذاب، وكان أمية بن خلف يتفنن في أنواع العذاب التي يعذب بها بلالا. هل رأيت ما يفعله النصارى مع إخواننا في أبو غريب من كيفية تنويع العذاب؟ مرة يربط بحبل ويجر كما يجر الكلب، ومرة يجعلون وهم عراة كمثل الهرم. ما يفعله أولئك بإخواننا في غوانتنامو كان أمية بن خلف والكفر ملة واحدة يفعل ببلال مثل ذلك، يضربه بعصا، يضربه بصوت، يضربه بسيف، يطعنه بخنجر، يضربه بحربة، حتى كان إذا سقط بلال على الأرض يربط إحدى رجليه بالحبل والثانية بحبل آخر، ثم يدعو ببعض الغلمان ويقول لهم يلا سباق، ويبدأ هؤلاء معهم حبل يجرون رجلا وأولئك يجرون رجلا، وهو رضي الله تعالى عنه يسحب على رمضاء مكة وعلى حجارتها وترابها، وربما اصطبغت تلك الحجارة ببعض دمه وقيحه وصديده، والنبي صلى الله عليه وسلم يمر به ولا يملك له شيئا. صبرا يا بلال، ما يملك له، ما يستطيع أن يفعل شيئا. يعلم عليه الصلاة والسلام أن الله سيحاسبه يوم القيامة على قدراته التي يستطيع أن يقدمها. الله جل وعلا لن يحاسبك على قدرات ليست في مقدورك. لن يحاسب الله تعالى يوم القيامة الأبكم لما لم تخطب الجمعة لما غاب الإمام، ولن يحاسب الله تعالى الأعمى لما وقع الطفل أمامك في النار لم تقم لإنقاذه أو تمنعه منها. يا ربي أنا أعمى ما أستطيع أن يفعل ذلك. وكان عليه الصلاة والسلام يمشي في دعوته ويرى هذه الآلام. يمر بعمار بن ياسر مع أبيه ياسر وأمه سمية، يمر بهم وقد ربطوا لا على عمود ولا على جدار ولا على جذع شجرة، إنما قد ربطوا على جذع نخلة. أنت لو تتكئ على جذع نخلة لم تستطع أن تتكئ عليه ولا 3 أو 4 دقائق، فكيف بمن يربط عليه ربطا فإن ارتخى طعنته هذه الجذوع في ظهره، وإن وقف تعب من شدة الوقوف وطعنته أيضا في كتفيه وفي أعلى ظهره. ويمر عليه الصلاة والسلام وإذا أبو جهل يعذبهم بأنواع العذاب، تارة يضرب بصوت وتارة يطعن بخنجر وبأنواع العذاب، وما يستطيع يفعل شيئا. يمر صحيح ويتألم عليه الصلاة والسلام
ولا يصيبه السرور لما يرى مثل ذلك، ويود عليه الصلاة والسلام لو أنقذهم، لكن ما يستطيع. لم يجعل له رب العالمين قدرة في أن ينقذهم مما هم فيه من عذاب. فكان عليه الصلاة والسلام ينظر إلى السماء وينظر إليهم ويقول صبرا آل ياسر إن موعدكم الجنة. يعني ما أستطيع أني أفعل شيئا، أنا أتألم كما تتألمون وأتقطع كما تتقطعون، وأود لو أستطيع أن يقدم لكم شيئا، لكن ما أقدر. كما نرى نحن، من منا أيها الإخوة لم يتألم لما يرى صور إخواننا في غوانتنامو وأولئك الكلاب يقفون عن يمينهم ويسارهم ويجرونهم جرا، أو يحلقون لحاهم ويعبثون بهم؟ من منا لا يتألم لما يرى ما يقع لإخواننا في فلسطين أو في غيرها من الأماكن أو في العراق أو في غيره؟ من منا لا يتألم؟ الذي لا يتألم ينبغي أن ينظر في إيمانه. لكن هل تستطيع أن تفعل لهم شيئا؟ كان النبي صلى الله عليه وسلم يتألم أشد الألم وهو يرى هؤلاء، لكن ما يقدر أن يفعل شيئا، فكان يقول صبرا آل ياسر إن موعدكم الجنة. ويقبل أبو جهل إلى سمية ويضربها بحربته مرارا حتى ينتشر شعرها على جسدها وتسيل دماؤها من جراحها، وربما انكشفت بعض عورتها وهو عليه الصلاة والسلام ما يملك لها شيئا. فيقبل أبو جهل ويطعنها بحربة في أسفل بطنها حتى مزق أحشاءها، وهو عليه الصلاة والسلام يمر حتى تغسيلها وتكفينها ودفنها ما يستطيع أن يفعله المسلمون. ويمضي عليه الصلاة والسلام يتوسد بردة له في ظل الكعبة، فيقبل إليه خباب وقد تفلت يوما من العذاب، أقبل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد آلمه شدة العذاب النفسي والجسدي. يقول يا رسول الله ألا تستنصر لنا، ألا تدعو لنا؟ يعني إلى متى وحنا في هالعذاب؟ ألا تستنصر لنا، ألا تدعو لنا؟ فينظر إليه النبي صلى الله عليه وسلم وهو يلحظ في عينيه شيئا ربما من تقديم تنازلات أمام الكفار، وأني يا رسول الله ما عاد عندي استعداد أني أتحمل. إذا ما عندك استعداد أنت أنك تتحمل فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه، وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. فيقوم عليه الصلاة والسلام متغير الوجه ويقول يا خباب لقد كان من كان قبلكم، ترى الدين لست أول من اتبعه، وهذا الرب لست أول من عبده، هذا الدين سحقت لأجله جماجم وجرت لأجله دماء. قال يا خباب لقد كان من كان قبلكم يؤتى بأمشاط الحديد فيمشط ما دون عظمه من لحم أو عصب. شفت المشط الذي من بلاستيك، يؤتى بمشط من حديد، يعني سكاكين مضموم بعضها إلى بعض، ويمشط حتى يتقطع اللحم والعصب ويظهر بياض العظم. قال فيمشط بأمشاط الحديد ما دون عظمه من لحم أو عصب ما يصده ذلك عن دينه. قال ويوضع المنشار على مفرق رأسه فيشق باثنين ما يصده ذلك عن دينه. ثم قال عليه الصلاة والسلام والله ليتمن الله هذا الأمر. لاحظ يقول هذا الكلام عليه الصلاة والسلام بكل ثقة، وبين عينيه صورة بلال وهو يعذب، وصورة سمية وهي تطعن، وصورة ياسر وهو يموت، وصورة عمار وهو يعذب، وصورة خباب أمامه. يقول عليه الصلاة والسلام هذا الكلام بكل ثقة لأنه يتكلم بمنطق أوحاه الله تعالى إليه، ما ينطق عن الهوى. قال والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت ما يخاف إلا الله. ثم قال عليه الصلاة والسلام ولكنكم إيش تستعجلون. اصبر يا خباب، اصبر بيجيك النصر، لا تستعجل، اصبر يا خباب. وإن مت يا خباب ما في مشكلة، هالدين يصعد على جماجم، خل جمجمتك من ضمنها، لا ولكنكم تستعجلون. ويمضي عليه الصلاة والسلام في دعوته ويقوم يصلي عند الكعبة، فينطلق أشقى قريش إلى سلا جزور وهو ما يخرج من الناقة لما تلد من فرث ودم ومشيمة، ويقبل به يتقاطر منه النتن بين يديه ويضعه على رأس النبي صلى الله عليه وسلم وهو ساجد. فبينما هو عليه الصلاة والسلام ساجد إذ شعر بنتن يخالط الدم لحيته وثيابه وعمامته ويقع في موقع سجوده وهو ساجد، فإذا دم وفرث ونتن فلا يستطيع أن يرفع رأسه، لو رفعه وقع على بقية جسده، ولا يجترئ واحد من المسلمين أن يقترب لأجل أن يبعده عنه. يقول عبد الله مسعود كنا نرى ذلك ولا نجترئ أن نبعده. يقول الراوي وجعل أولئك الكفار يضحكون حتى جعل بعضهم يميل على بعض. شفت الذي يشتد من الضحك حتى يسقط على الأرض من شدة الضحك. يقول جعلوا يتمايلون يميل بعضهم على بعض من شدة الضحك. ظلم يبعد هذا النتن إلا ابنته فاطمة رضي الله عنها عمرها 7 سنوات، أقبلت تبكي بيدين صغيرتين تبعد هذا النتن عن ظهر أبيها الذي هو جاوز 40 وربما جاوز 50.
ما هم شاب أبو 18 أبو 17 نقول يعني شاب وصغير، وهذه الأمور قد يعتاد عليها رجل كبير ومتزوج وله ذرية وله شأن في قومه ومن أنساب